شابة فلسطينية انتقلت من عاطلة عن العمل إلى صاحبة شركة عالمية. جربت كل أنواع المر زي ما بيحكوا. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا من جديد، نقدم لكم هذه الحلقة من مشاريع معي أنا رانا الشافعي. في دراسة مهمة قام بها موقع التوظيف الشهير bait.com بالتعاون مع YouGov، أثبت أن حوالي 65% من المستطلعين العرب يفضلون العمل لحساباتهم الشخصية، بالإضافة أن العمل لحساباتهم الشخصية يجعلهم يثبتون لأنفسهم أنهم أقوياء بشكل كبير، وبالتأكيد هذه نتيجة منطقية في ظل عدم استقرار الأوضاع السياسية وأيضا أسعار النفط وقلة الوظائف. بالتأكيد نتائج هذه الدراسة تنطبق بشكل كبير على سيدة الأعمال الفلسطينية عبير أبو غيث، حيث أنها واجهت تحديات كثيرة من ضمنها النمطية المجتمعية وأيضا حواجز الاحتلال. Thank you so much. أنا اسمي عبير أبو غيث، ريادية وصاحبة شركة عالمية اسمها مينا ألاينسز، موجودة في بريطانيا، تعمل على جلب فرص عمل للشباب والنساء بالتحديد. سندريلا حقيقية. جربت كل أنواع اللي هو العيش المر زي ما بيحكوا. ولدت عبير وعاشت طفولتها الأولى في مخيم للاجئين في الأردن. انتقلت مع عائلتها إلى غزة بعد اتفاقات أوسلو، ومن هناك ارتحلت مرة أخرى إلى قرية جنوب الخليل. أنا من عائلة بدوية، عائلة محافظة جدا، عندنا عادات وتقاليد صعبة جدا خصوصا للمرأة. أنا تربيت وترعرعت وأنا أسمع الناس بتحكي إنه بالنهاية ليش بتدرسي بيتك، أو بالنهاية مستقبلك هو في مطبخ جوزك. لكن أنا من الناس المؤمنة أنه أنا عندي رسالة في هاي الحياة، وهاي الرسالة لازم توصل. التحقت عبير بجامعة بوليتكنيك فلسطين في الخليل، ودرست هندسة أنظمة الحاسوب، لكن تخرجها بمرتبة الشرف لم يكن كافيا لتحصل على وظيفة. لما أوصل المقابلة السؤال اللي ينسأل لي كان، وأنا بتذكر هذا السؤال كتير منيح لما صار في واحدة من الجامعات الكبيرة في فلسطين، إنه سألتني طب أنت بكرة بتقدري تحملي الكمبيوتر، عندك قدرة جسدية تحمل الكمبيوتر؟ أنا جاوبت بقدر. فحكوا لي بس ما هو بكرة أنت بتتجوزي وبتصيري حامل، يعني صعب، كيف بدك تعملي هذا الشغل؟ وبناء على هذا الأساس رفضوا طلبي. خلال العامين التاليين ظلت عبير عاطلة عن العمل لضيق البصيرة وضيق العيش. احنا في عنا احتلال، في عنا حواجز بين الطرق، وخصوصا إذا أنت بدك تشتغل في رام الله. رام الله هي المركز في فلسطين، وحتى أوصل لها أنا كفتاة لازم أسكن هناك أو أوصل متأخرة على البيت لما أروح، وهذا إشي غير مقبول اجتماعيا بالنسبة لنا. لهيك الحواجز ممكن تسكر بأي لحظة، ممكن يصير في عنا اجتياحات، وهذا كلياته أثر على فرصي وفرص كتير بنات غيري. لكن هذه الشابة بدوية الروح تتقن بالفطرة حيل البقاء إن أمحلت الأرض. ما كان معي مصاري، وأهلي ما كان معاهم مصاري يعطوني عشان أنا أخذ دورات تعليمية، يعني كان صعب الوضع، يعني هم ما صدقوا وأنا أقدر أخلص جامعة، فما بالك فلو جيت بعد الجامعة تحكي كمان إنه أنت بدك تاخذ دورات، والدورات مش أبدا مش رخيصة في عنا. فكان المفروض إنه أنا ألاقي حل، فعملت هاي الأمور حتى أعزز، أو نزل مواد تعليمية من الإنترنت عشان أعزز قدراتي ومهاراتي، وما أنسى أي شيء من المواد اللي أخذتها. وأخيرا حصلت على وظيفة محاضرة في جامعتها الأم، لكن لم يحن الوقت بعد لتنفس السعداء. ثاني محاضرة كان يعني ما لقيت ولا طالب، ما قبلوش يحضر، لأنه اللي بتدرسهم كانت بنت.
فرفضوا الموضوع، وإلا 2 طبعا حضروا معي. طبعا بالنسبة لي الموضوع كان إما أكون أو لا أكون بالنسبة لهذا الموضوع. بعد 2 من عدم إيجاد فرصة عمل، وهاي الفرصة جتني حكيت أبدا ما بضيعها. فأعطيت المحاضرة كان زي كأنه الكل حاضر، أو بعد ما خلصت 2 اللي كانوا موجودين خبروا البقية إنه لا والله البنت بتعرف تدرس وإنه منيحة وجربوها. ففعلا المحاضرة الثالثة إجا كل الطلاب وحضروا معي، وكانت من أحلى التجارب اللي مريت فيها. من هنا أخذت الأقمار تصطف أخيرا بما فيه خيرها. التحقت ببرنامج تدريبي في رام الله مع منتدى سيدات الأعمال الفلسطينيات. أهلي وافقوا على أنه أنا أروح على رام الله بسبب أنه كل اللي كان الفريق العمل اللي كان بمنتدى سيدات الأعمال كان نساء. وهناك انتقلت من خانة المتدربات إلى خانة المشرفات على التدريب. اجتهادها أهلها لتولي إدارة مشروع عالمي معروف باسم ألواني. هذا البرنامج هو عبارة عن تحالف مكون من 16 دولة عربية. 16 دولة عربية كلهم بيشتغلوا لتمكين المرأة، ولا أيضا تحسين قيادة المرأة في الوطن العربي. فاشتغلنا على عدة مبادرات، كان من ضمنها مبادرة خليك أونلاين، اللي هي المبادرة اللي كان هدفها إشراك أكبر عدد ممكن من النساء في سوق العمل. نجحت مبادرة خليك أونلاين في التشبيك بين الخريجات الجدد وأصحاب الأعمال، فقررت عبير وزملاء لها نقل المشروع من حدود المبادرة إلى شركة أسموها ستي لينكد، واختيرت عبير مديرة متفرغة. الكل بيحكي لي إنه كيف أنت بتتركي مصدر دخل ثابت، خصوصا إنه كان راتبي كتير عالي، فكيف تتركي هذا الشغل وبتروحي على إشي مجهول، يعني أنت ما بتعرفي عنه إشي. كتير ناس انتقدت قراري، لكن أنا بهذا قبل ما أخذ هيك قرار قعدت بيني وبين نفسي وحكيت أنا شو بدي من هالحياة، أنا شو حابة أنجز، إيش ممكن أخسر إذا ما نجحت، وإيش ممكن أكسب إذا نجحت. نجحت الشركة في تحقيق أرباح بعد 1.5 سنة. أخذت 300 عقد من شركات في المنطقة العربية وأمريكا وبريطانيا واستراليا. وظفت حوالي 400 سيدة على أساس العمل الحر، ودربت أكثر من 2000 خريجة وخريج. الخدمات اللي كانت توفرها الشركة كانت تقدم خدمات الترجمة والتعريب، كنا نقدم خدمات اللي هو التسويق الإلكتروني، كنا نقدم خدمات اللي هو بناء المواقع الإلكترونية وتطويرها، الموبايل ابليكيشن، وكنا نعمل كمان اللي هو التصميم وخدمات ادخال البيانات. كان في عندي تحدي كمان كيف اني انا اقدر استثمر وقتي بطريقه صح، لانه انت بتعرف احنا بنشتغل من البيت، فدائما انك تفصل بين الشغل وبين البيت ما كان اشي سهل ابدا. فكنت بدي اتعلم، كان المفروض اتعلم سياسه كيف انه انا ابدا اصحى من الصبح، كنت اصحى على الساعه 5 الصبح، اشتغل للساعه 6 المساء، خلص معروف هذا وقت شغلي، فبعديها مثلا ارتاح مثلا. فكنت عامله برنامج صارم على اساس انا اقدر احقق هذا الشغل. بعد 2 لم تعد ستي لينكد تتسع لأحلام عبير، فأسست مينا ألاينسز ليكون لها مقر خارج المنطقة العربية حتى يسهل عليها حفظ معلومات العميل والدفع للعاملين. ألو، مرحبا سمية، كيفك؟ تمام الحمد لله. سمية، أنا بعثت لك بالنسبة للمشروع العربي على أساس يتم توزيعه على كل فريلانسرز اللي معانا في غزة. زي ما اتفقنا التسليم راح يكون يوم الاثنين، فكل الشباب والصبايا لازم يسلمونا يوم الاثنين. بدك تعملي تتأكدي من إنه الشغل تبعهم منيح وما في أي أخطاء. كيف إحنا بنشتغل بالتحديد أو بالضبط؟ العملية بتبدأ لما إحنا ندرب ونختار اللي هم الفريلانسرز ونحاول نستقطبهم لشركة مينا ألاينسز. إحنا عندنا عملية كتير بنكون حريصين في اختيارنا للمواهب العربية. بعدين إحنا كشركة بنحاول أو نأمن المشاريع
الفريلانسرز اللي بيشتغلوا معانا، وبعدين احنا بنعمل زي ربط بين المشاريع هاي والمهارات اللي ممكن تحتاجها وبين الفريلانسرز اللي راح يشتغلوا معانا في عملية ماتشنج. بعدين احنا كشركة بنعمل مانجمنت، او احنا اللي بندير المشاريع من الألف للياء، بندير المشروع، بندير الفريق اللي بيشتغل على المشروع، بنتأكد من جودة الخدمة قبل تسليمها للزبون، بحيث انه احنا نعزز العلامة التجارية الخاصة في الوطن العربي وفي عمل المواهب اللي بتشتغل معنا، على اساس نضمن اكبر رضا الزبون، وبنفس الوقت نضمن انه يكون في، او انه الانطباع اللي يتم اخذه عن المواهب العربية هي انطباع جيد وانطباع جميل. تسليم لان راح يكون يوم الخميس، فانا بستنى منك شيء يوم الخميس. اوكي تمام، اتفقنا. طيب يلا، يعطيكم العافيه، واذا احتجتي اي شيء بس رني لي او احكي لي، او نحكي سكايب ممكن، على اساس اذا في اي اشياء شيء مع الفريق بتستجد، او اي شيء او اي سؤال حبيت تسالوا عنه. اوكي يلا سلامات، ماشي، باي باي. اكثر شغله بفتخر فيها انه الحمد لله قدرنا نوفر فرص عمل في ظل الحرب اللي كانت على غزه للنساء وللشباب، وكثير منهم استفادوا. يعني كانت مجرد اني انا افكر قديش انه هذا الشغل قدر يساعد الناس اللي كانت طالعه من الحرب وكانت فاقده بيوتها، وكانت عندها مشاكل كثيره، وكانت لاجئة في مدارس، قدر هذا الشغل يساعدهم. هذا إشي أنا بفتخر فيه جدا فيه، وبعتبر حالي أنجزت فيه. وطبعا بدون مساعدتهم، بدون عملهم معي، أنا ما كنت قدرت أنجز هذا الشغل كلياته. قدراتها في تمكين النساء والشباب جعلها محط أنظار العالم. في 2014 اختيرت من بين أقوى 100 امرأة عربية، وفي كل محفل شبابي تحظى باحترام عظيم. طموحي انه من خلال شركة مينا ألاينسز اقدر اوفر مليون فرصة عمل لشاب وللشباب والفتيات في الوطن العربي خلال 5 سنوات القادمة، بالإضافة لتدريب الشباب والنساء من خلال الإنترنت، تدريبهم وإعطائهم الخبرات اللي بيحتاجوا إلها والمهارات اللي بتمكنهم إنه ينافسوا في السوق العالمي. متأكدة تماما إنه وإيماني عميق في إنه المجتمع العربي مستحيل إنه يوقف على إجريه ويتقدم بدون ما يكون في دور للنساء فيه، وبدون ما يتم تفعيل هذا الدور للنساء. طول ما احنا مهملينهم وحاطينهم على جنب ومعتبرين انه دورهم ثانوي، عمرنا ما رح ننجح. لكن الشعوب اللي بتتقدم هي الشعوب اللي بتعي أهمية عمل الجنسين، الذكر والأنثى. Thank you. Thank you. بعد تسجيل هذه الحلقة شاركت عبير في ملتقى للرياديين العالميين بإسبانيا، وبدأت قصتها بسردها عن رحلتها التي استغرقت 15 ساعة لتجتاز مسافة 15 كيلومترا، وذلك بسبب حواجز الاحتلال. قصتنا التالية من